كانش في مخي انا نهار من نهارات نقابل شاكيرا. بالنسبة لي انا مستحيل مستحيل impossible باش نقابل كوينسي جونز، الراجل اللي عمل l'album le plus vendu في l'histoire بتاع الموسيقى بتاع البشريه، اللي جاء قعد مع مايكل جاكسون وعمل له Thriller، نعمل معاه حوار بساعه. باش نقابل جيمس هورتن اللي عمل My Heart Will Go On لسيلين ديون ويحكي لك كيفاش عمل. عمري ما كنت نتصور، وعمري ما كان الطفل اللي عمره 18 سنة يوصل يحلم انه نهار باش يقابل نجوى كرم. ولد عايش في راس جبل يقرا في ال lycée، تقول له راهو باش انت تقعد مع الناس هذوما وتحكي معاهم. عمره ما كان يتصور باش يقابل وديع الصافي اللي يسمعوا في الاذاعة كصوت. وراك باش تعمل برنامج في الاذاعة يسمعوه ملايين، وبرنامج في التلفزيون يتفرجوا فيه ملايين. عمره ما كان يتصور. عمرك ما تحقر روحك، عمرك ما تجي تذل روحك، عمرك ما تجي تنكسر. راهو مش كل يوم تجي موهبة ناجحة، أما الموهبة الناجحة قد تجي من حيث لا يتوقع أحد. حتى حد ما كان يتوقع، حتى حد ما كان يتوقع. أنا جيت من بلاصة ما فيهاش فنانين كبار، ما فيهاش ممثلين كبار، ما فيهاش إعلاميين كبار، فيها ناس خدمت سياسة كما حسن بالخوجة، أما فما شيء، فما شيء. توصل أنت المرتبة اللي تكون معناتها عندك إشعاع وطني، حتى حد ما كان يتصور. أنا روحي ما كنتش نتصور.